شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. اليوم بدنا نعمل شوربة مشروم وان شاء الله تكون صار لي فترة ما عم بشوفكم ولا عم بحكي معكم، كنت غايبة كان عندي ظروف، وهلا رجعنا بدنا نعمل احلى شوربة مشروم. هلا بنروح على المكونات. عنا مشروم، علبة مشروم، عنا بصلة، عنا مرق دجاج، ملح، البهار اسود، طحين، زيت زيتون، زعتر الفريش، عندنا ملعقة كبيرة زبدة، ملعقة صغيرة ثوم، ودجاج. والمرق الدجاج اذا انتم فيكم تعملوه فريش فيكم تعملوه، اذا انتم مش قادرين تعملوه فيكم تعملوا مثل ما انا عملت، ولازم تنكهوا بالدجاج. وعندنا الوايت صوص قد ما فيكم انتم حسب، لانه اوريدي السوب بتيجي شوي خادره، بنحطها بس للنكهه. هلا بنروح على التحضير. نحط الزبده، بتدوب، بعدين بنحط البصل. هلا انا معليت النار، بعد شوي رح اخففها هيك لتكون البصلة، ونحط الثوم كمان معه. نحط شوية ملح بس شوي ونحرك. هلا شفتوا البصل تغير لونه، صار هيك على اصفر. بهالفترة نجي بنحط الدجاج، بيتقلى معهم منيح. وبدي احط ملعقة طحين، بتعطي للشوربة هيك شادة معنا الشوربة. هلا انا عملت وطيت شوي النار، بدي احط المشروم، شامبينيون، الفطر، كل واحد شو بيسميه بنحط. اذا بهالفترة شفتوا انتو بدكم، شفتوا نشفت معكم، بدها شوية نقطة زيت، بنحط لها شوية نقطة زيت قبل ما نحط مرق الدجاج. هلا حطيت لها شوية لأنه نشفت، نخليها على نار هادي. هلا بنحط مرق الدجاج، وبنعلي النار. هلا خلصنا، بدنا نشيل الزعتر اللي كنا حاطينه. هيك بيجي القوام تبعتها. وهلا بدي اطحنها. بنحطهم على النار شوي مع شوي بهار اسود، بيعطي طعم كتير طيب. ونحطهم شوي على النار وبرجع لكم على التقديم. هيدا الشكل النهائي لشوربة المشروم. حطيت
بهيدا الصحن، فيكم تحطوا باي شي بدكم اياه. حطيت هيك للتزيين شوية فلفل احمر والخبز المحمص، وصحة وهنا ان شاء الله. يا رب يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسوا تعملوا لي سبسكرايب ولايك، وبحبكم كتير. بشوفكم فيديو تاني عن قريب، ما رح اختفي هالمرة. ثانك يو، باي باي.